السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جاب لكم فيديو جديد عن كيفية تحميل تحميل لعبة Angry Bird على اللابتوب أو الكمبيوتر. طبعا حاول هاللعبة Angry Bird نكبر الشاشة. حاول هاللعبة لا تحملها، اكتب داونلود. راح نروح على الجوجل نحاول عربي نقول داونلود. لا داونلود انجري داونلود انجري داونلود انجري. أطلع لكم هذول أنواعها: انجري ستار وورز، انجري سبايس. فاحنا طبعا راح نختار انجري ستار وورز الجزء الثاني. داونلود، دوس على بدء التحميل، وهنا راح يبدأ التحميل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.